سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أنعمت علينا وأوليت. نستغفرك ربنا ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك، لا ملجأ ولا منجى منك إلا إليك. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليه. اللهم بيض وجوهنا بين يديه. اللهم لا تخزنا يوم العرض عليه. اللهم ارزقنا الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إياك نعبد، ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم يا كريم يا حليم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا رب أنا أشكرك على الذنوب التي سترتها، أم على النعم التي تفضلت بها علينا، أم على الأمراض التي عافيتنا منها، أم على الأمراض التي عافيتنا منها، أم على يوم ضاقت بنا الشدائد فرجت فيه عنا، أم على يوم ضللنا فيه الطريق فهديتنا. إلهنا كم نتوب ونعود، ونعاهد وننقض العهود، بجهلنا عصيناك ولم تكن أهلا منا لذاك، محزون على بابك من يواسي، مكروب على بابك من يفرج كربه ويواسي، مريض على بابك أوجعته آلام من يداوي، تائب على بابك من يتوب عليه، سائل على بابك من يعطي. إلهنا هذه نواصينا الخاطئة بين يديه، وذنوبنا لا تخفى عليه، وانكسارنا بين يديه. اللهم فلا تردنا خزايا ولا مفتونين. إلهنا أدم سترك علينا يا كريم، أدم نعمك علينا يا ذا الجلال والإكرام، ارحم آباءنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا، بارك لنا في والدينا،
اللهم ارحمهما كما ربونا صغارا. من كان منهما حيا فأطل في عمره وأحسن في عمله واختم لنا وله بخاتمة الإحسان. ومن كان منهما ميتا فأنزل على قبره الرحمات ووسع له في قبره مد بصره واجمعنا بهم في جناتك جنات النعيم. اللهم كما حرمنا من رسول الله في الدنيا فلا تحرمنا منه على حوضه ولا تحرمنا من أن تحشرنا معه يا ذا الجلال والإكرام ولا تحرمنا من مجاورته في جناتك جنات النعيم. اللهم بلغ سلاما منا لرسول الله صلى الله عليه وسلم واجمعنا على حوضه فنسقى من يدي شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه والتابعين.